صلاة الشيعة مليئة بالبدع والضلالات والمبتلات، فأدخلوا فيها أشياء ليست من الصلاة، فهم يوجبون رد السلام في الصلاة. إذا قال لك شخص السلام عليكم يجب أن ترد عليه بنفس الصيغة. جواد من كربلاء يقول: هل يجوز للمصلي رد السلام؟ يجوز للمصلي رد السلام، بل يجب. يعني أنت إذا قاعد تصلي متلبس بالصلاة، إجا واحد سلم عليك، يجوز ترد السلام؟ نعم يجوز. وين كنت أنت تصلي؟ يجوز. مو فقط يجوز بل يجب رد السلام. لكن إذا واحد ما رد السلام، سلم عليه وما رد السلام، مضى في صلاته. شنو حكم الصلاة؟ صلاة صحيحة من ناحية الحكم الوضعي، صلاة صحيحة. تكليفا ارتكب إثم آثم. يوجبون رد السلام في الصلاة كما رأيت، ويحرمون الصلاة بسورة فيها سجدة. سبحان الله، يحرمون قراءة القرآن ويوجبون رد السلام.